Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Donc l'exercice 30 dit déterminer l'écriture scientifique des nombres suivants. Déterminer l'écriture scientifique des nombres suivants يعني حدد الكتابة العلمية ديال هذه الأرقام اللي فيها 0.0 كذا وكذا. المهم مجموعة من الأرقام التي سنجيب عنها. إذن حاولوا أن توقفوا الفيديو وتحاولوا الإجابة وسترون كيف أجبنا نحن عن هذا التمرين. إذن تابعونا. إذا بغيت تكتبوا نتوما je détermine l'exercice 30 les exercices d'approfondissement يعني تمارين التعمق les exercices d'approfondissement dans la page 61. إذا عندكم exercice 30 je détermine l'écriture scientifique du nombre suivant. بغيت تكتب 0,00 يعني 4012. إذا تلاحظوا باش نوصلوا ل 1,2 يعني تنمروا من خمسة المراحل. تنمروا من هاد 4 الأصفار ثم تنتقلوا لواحد. إذا تندوزوا 4 étapes. إذا بتديروا نتوما 1,2 multiplié par 10 à la puissance moins 5. وأذكركم شنو هي الكتابة العلمية ولا الكتابة l'écriture scientifique. هي واحد تكتب أي رقم تعطاك ولا أي نتيجة حصلت عليها في شي سؤال تكتبها على شكل A multiplié par 10 point multiplié par 10 à la puissance n. وهذا الرقم اللي تيكون حدا 10 على بويسونس ان تيكون محصور بين 1 و 10. اذا هنا درنا حنا 1,2 ملتيبلي بار 10 على بويسونس موان 5 لان هذه باش ننتقلوا نرجعوا ل 0 كذا يعني تنحسبوا شحال من صفر كان عندنا في الوراء كاننا تنقسموا هذه على 100,000 بحال قسمنا هذا العدد على 100,000 باش كانه مقسوم على 100,000 تكتبوا 1,2 ديفيزي بار 100,000 وهكذا تعطينا 10 على بويسونس موان 5. إذا عندنا كذلك هنا 0,0040 4,5. تلاحظوا نفس القضية. هنا عندنا 4 أصفار وانتقلنا للعدد اللي حداه. كذلك هنا 4 أصفار وانتقلنا للعدد اللي حداه. إذا نكتبوا 4,52 multiplié par 10 à la puissance moins 5. ثم عندنا هنا لاحظوا هنا 0,1234 يعني 1234. إذا باش ننتقلوا هي المرحلة واحدة تنديروا 10 على puissance moins 1 بس نرجعوا إلى الوراء. عند الواحد تنديروا 1,234. إذا تنرجعوا بدرجة واحدة يعني كنا قسمنا على 10. إذا تنديروا 10 على بويسونس موان 1 لأن 10 على بويسونس موان 1 تتعني أنا ديفيزي بار 10. هنا موان 0,00 0,047 يعني كان بغينا نرجعوا درجتين. باش نرجعوا درجتين تنديروا 10 على بويسونس موان 2. إذا هذا الشيء اللي غادي تلاحظوا نتوما ملي رجعنا ورا الفاصله بدرجه واحده كتبنا موان 0. ملي رجعنا 5 الدرجات تنديروا موان 5. ملي تنرجعوا 2 تنديروا 10 على بويسونس موان 2. وعاودوا تاكدوا منها تقسم من هذا العدد على 100 وتلقى بانه غادي يتحول هذا 1,0047 تتحول الى قسمتي على 100 تتحول 0,01. ننتقلوا الى العدد الثاني اللي هو 0,00304. إذا بغينا نرجعوا تلاحظوا هنا بغينا نرجعوا من هذا الصفر إلى 4 يعني بغينا ندوزو من 4 ديال الدرجات يعني المرة الأولى المرة الثانية المرة الثالثة والمرة الرابعة حدا 4,12 وبغينا نديرو 10 على بويسونس موان 4. هكا تعودوا تطبقوها. ثم عندنا كذلك هنا لاحظوا 0,00750. هاد 0 ما تيهمناش تيشوفوا العدد 7 اللي بغينا نديرو. هاد 7 باش نوصلوا ليه تندوزو من 3 درجات المرة الأولى والمرة الثانية والمرة الثالثة يعني تنديفيزيو ب 10 وتنديفيزيو باغ 100 ونديفيز باغ 1000. إذا نكتبوا 10 على بويسونس موان 3. غادي نشوفوا التمرين 31 اش تيقول لنا déterminer l'écriture scientifique des nombres suivants. هاد المرة عطاونا sous forme d'écriture 33 100 مليون. لاحظوا 33 يعني 33 جزء من 100,000. هاد 100 مليون هو جزء من 100,000. كذلك مليونيم واحد جزء من المليون جزء من المليار وجزء من العشرة أو عشر. إذا باش تكتبوا نتوما التمرين ديالكم Je détermine l'écriture scientifique des nombres suivants.
عندنا 33 مليام. اش 100 مليام يعني جزء من الألف، 100,000. وهذيك 100 مليام إلا رجعتوا لها تلقاوها هي 10 على بويسونس موان 5، يعني تتقسم على 100,000. و100,000 إلا بغينا نكتبوها تلقاو فيها 5 الأصفار، إذا تنقسموا على 10 على بويسونس موان 5. وتنعاودو نحولوا هاد 33 هي اللي بتبقى لينا 33 بغينا نحولوها إلى عدد كيف قلنا ليكريتور سيونتيفيك خاصو يكون أ ملتيبلي باغ 10 على بويسونس موان 6، وهذاك أ يكون محصور بين 1 و 10. إذا بغيتو تكتبوا نتوما هذيك 33 ويتحولوها إلى 3.3، وتنعرفوا بأن 33 هي 3.3 ملتيبلي باغ 10، وهذيك 10 ضربناها في 10 على بويسونس موان 4 وعطاتنا 10 موان 5 وعطاتنا 10 على بويسونس موان 4. إذا بغينا ننتقلوا للعملية الأخرى 25 مليونيام. اشنو هي 25 مليونيام؟ يعني 25 جزء من المليون، وجزء من المليون يعني أن تنقسم واحد العدد على مليون، وإلا قسمنا على مليون تعطينا على اون ديفيزي باغ 10 على بويسونس 6، وملي تنقسموا على 10 على بويسونس 6 يعني كأننا تنضربوه في 10 على بويسونس موان 6، يعني تنرجعوا إلى الوراء بتقسيمه إلى أجزاء صغيرة من المليون. يعني تكتبوا 2.5 هاد 25 يعني هما عطونا 25 مليونيام، يعني 25 بغينا نضربوه في 10 على بويسونس موان 6، وهاد 10 على بويسونس موان 6 إلا بغينا نزيدو تحتيه كأننا قسمنا على مليون. إذا تنخليوها هكا وتنكتبوا 2.5 ملتيبلي باغ 10 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس موان 5 موان 6 تعطينا 10 على بويسونس موان. هاد موان 6 تحولت إلى موان 5 لأن هاد 25 حولنا 2.5 ونضربها في 10. وننتقلوا للسؤال الثاني اللي هو 39 مليونيام مليارديام، يعني 39 جزء من المليار. 39 مليارديام، مليار ولا مليار يعني المليار اللي هو تكون فيه 9 الأصفار. إذا بغينا نديرو 39 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس موان 9 كأننا نقسمو على يعني مليار، ثم تنكتبوها 39 تنحولها إلى كي درنا في التمرين السؤال السابق، تنحولها 3.9 مضروبة في 10 مضروبة في 10 أس 9 ناقص 9 تعطينا 10 ناقص 8. هنا كذلك عطانا 2019 يعني 2019 يعني 2019 2019 ديزيام. اشنو هو ديزيام؟ هو جزء من العشرة، ومن جزء من العشرة تنقسمو على 10 ولا تنكتب وتنضربوه في 10 على بويسونس موان 0. هاد 10 على بويسونس موان 0 هي إما 1 على 10 ولا مضروبة في 0.1. إذا بحال إذا غادي نديرو هاد 2019 هي تنحولو كي كتبنا في الأول 2.09 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس 3 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس هاد 2019 هي مضروبة في 10 على بويسونس 3، و 10 على بويسونس 3 ملتيبلي باغ 10 على بويسونس موان 0 تعطينا 10 على بويسونس 2. وهكذا نكون حولنا هاد سميتو. ننتقلو للتمرين 32. إذا التمرين 32 تيقول لنا تبعوا معنا مزيان، تيقول لنا l'un des derniers dinosaures a vécu en Afrique avant l'extinction de son espèce. قالك واحد النوع من الديناصورات عاش في إفريقيا قبل يعني انقراض فصيلته. a été découvert dans les mines de phosphate de Sidi Chennane il y a 66 مليون داني، يعني تم كان تعيش 66 مليون سنة مليون سنة 66 مليون سنة. إذا قال لك احنا المهم عندنا هذيك 66 مليون داني 66 مليون داني بغينا نحولها إلى كتابة ليكريتور ديسيمال ليكريتور سيونتيفيك. إذا نتوما ركزوا معايا، نسيت أنا ما جاوبتش على ليكريتور ديسيمال غادي نجاوبوا عليها. ركزوا كيفاش غادي نجاوبوا. تكتبوا نتوما Je donne l'écriture scientifique du nombre 66 millions d'années. Je donne l'écriture scientifique du nombre 66 millions d'années. أشنو 66 مليون؟ يعني 66 مليون 10 على بويسونس 6 مليون داني. إذا هنا باش نحولها ل 66 لكتابة علمية خاصها 66 نحولوها إلى 6.6، و 66 هي 6.6 مضروبة في 10، وهذيك مضروبة في 10 هذيك 10 بتزاد على 10 أس 6 بتولي عندنا 10 أس 7. إذا وباش نكتبوها تتعطينا عندنا رجعنا هذيك بتعطينا 66. الكتابة ديالها تساوي الكتابة العشرية هي 66، وبينا نديرو موراها 6 الأصفار. فهمتي؟ إذا حنا كتبنا الكتابة دي، ولكن هما قالك اون إكريتور ديسيمال خاصك تكتب الفاصلة، إذا نكتبها فاصلة هكا. وننتقل إلى التمرين 33. عطاونا مجموعة من العمليات قالك كالكولي
ا ايتيغال كذا بي سي دي او اف. اذا غادي تشوفوا كيفاش جاوبنا عليهم وتكتبوا نتوما je calcule a est égal 2 à la puissance 2 sur 5, une fraction au carré, 2 sur 5 au carré multiplié par moins 5 sur 6 au cube. إذا غادي ندخلو au carré على هادو بتعطينا 2 au carré sur 5 au carré multiplié par moins 5 au cube sur 6 au cube. إذا هاديك ناقص هاد ناقص 5 راه فقط اما تمشي مع ناقص تمشي مع 6 ولا تمشي مع ناقص 5. اذا درنا حنا مع ناقص 5 او كوب سور 6 او كوب تعطينا هذا 2 او كاري هي 4 ديفيزي بار 5 او كاري وهذا موان 5 او كوب يعني ناقص 5 أس 3 هي ناقص 5 أس 2 مضروبه في ناقص 5 كأنما غيرنا فيها والو غير قسمناها لجوج زائد 1. اذا تلاحظوا تنعرفوا بان هذا ناقص 5 او كوب او كاري عفوا هذه راه بحال هذه لان سميتو لا بويسونس اي بير يعني لا بويسونس ديالها عدد الزوجي. اذا هذه تنختزلوا بها ويبقى لنا 4 ملتيبلي بار موان 5 4 اللي بقات مع مضروبه في ناقص 5 وتيبقى لنا في تحت 6 ملتيبلي بار 6 ملتيبلي بار 6 يعني 36. هذه سميتو 36 مضروبه في 6 وتنعرفوا بان علاش درنا باش نختزلوا ب4. اذا عندنا 36 هي 4 في 9 مضروبه في 6 في التحت وعندنا في الفوق 4 وتنختزلوا بهاد 4 تتبقى لنا في الاعلى موان 5 سور 54. اذا ما يمكنناش نختزلوها ننتقلوا للبي. بي كتبين لنا واحد الكروشي 1 سور 3 او كوب ملتيبلي بار 6 سور 5 على بويسونس 5 لو تو على بويسونس موان 2. اذا تنديروا هادشي مرحله بمرحله ستيب باي ستيب ما نزربوش ستيب باي ستيب. عندنا 1 سور 3 او كوب تتولي هي 1 سور 3 او كوب لان 1 أس 3 هي 1 و3 أس 3 تبقى 3 أس 3. عندنا 6 على بويسونس 5 سور 5 على بويسونس 5. عاد ديك الساعه تنديرو تندخلو عطينا هاد 6 على بويسونس 5 هي 6 هي 3 مضروبه في جوج. اذا هذيك 3 مضروبه في جوج بتعطينا 3 أس 5 مضروبه في جوج أس 5. اذا هاد 6 أس 5 حولنا هي 3 على بويسونس 5 ملتيبلي بار 2 على بويسونس 5 والتحت تيبقى عندنا 3 على بويسونس 3 ملتيبلي بار 5 على بويسونس 3. علاش قسمنا هاد 6 ل 3 مضروبه في جوج؟ باش نختزلوا بشي حاجه من هاد الثلاثه اللي كاينه في الاسفل ولا تنطلعوا عندها الفوق تتولي عندنا لي كروشي حولناهم الى اقواس وهذيك موان 2 تتبقى هي تعطينا 3 على بويسونس 5 ناقص 3. علاش ناقص 3 لان طلعناها الفوق هنا انتبهوا ماشي ناقص جوج ولكن ناقص 3. ركزوا معايا مزيان هنا 3 اذا هنا بتولي 3 موان 3. اذا بتعطينا هنا هذاك الشيء اللي درنا نيت فعلا. اذا 5 موان 3 5 موان 3 هي 2 multiplié par 2 à la puissance 5 le tout sur 5 à la puissance 5. اذا تعطينا في الاخير تندخلوا هاد ناقص جوج على هذه 3 à la puissance 2 multiplié par moins 2 هي moins 4 وهاد 2 à la puissance 5 multiplié par 2 تعطينا moins 10. 5 مضروبه في ناقص جوج هي ناقص 10 وفي التحت تندخل هاد ناقص جوج مع 5 تعطينا ناقص 10. 5 مضروبه في ناقص جوج هي 10. اذا دخلنا هاد لا بويسونس هادي دخلنا على داكشي اللي داخل تعطينا في الاعلى دروك هاد 3 على بويسونس موان 4 تنديروها تنقلبوها لانه هي لانفيرس ديال لانفيرس هي تساوي 1 سور 3 على بويسونس 4 ملتيبلي بار 5 هاد 5 طلعت للفوق وموان 2 نزلت لتحت لان هي اللي حولتي لا بويسونس كانت نيجاتيف وبيتحولها بوزيتيف تنزلها لتحت. اذا هاد 2 على بويسونس موان 10 هي 1 سور 2 على بويسونس 10 و 5 على بويسونس موان 10 هي 5 على بويسونس 10 تطلع للفوق وتتولي عندنا 1 سور 3 على بويسونس 4 ملتيبلي بار 5 سور 2. علاش دخلناهم عندهم نفس لا بويسونس عندهم 10 اذا تندخلوا تنجمعوهم في بويسونس وحده وننتقلوا للسي. اذا هذا بالنسبه للتمرين 33 باقي فيه عمليه السي هي السي. عندنا السي ايتيغال السي عندنا واحد الكروشي كبير تيخلع هذا الكروشي. اذا نركزوا معايا مزيان ولكن قبل ما ندخلوا نحسبوا هذا الشيء اللي داخل تنركزوا اش كاين في لا بويسونس الفوقانيه. اذا ليكزيرسيس هذا السيت تقول لنا واحد مجموعه من لي فراكسيون و ا لا بويسونس 0 وكتبت لكم هنا اور كيلكو سوا ا اون ا على بويسونس 0 ايتيغال 1. كيف ما كان شي عدد سميتو واحد الكسر ولا شي بويسونس شي عدد درتي على بويسونس 0 تعطيك 1. علاش كومون يعني كيفاش
ا على بويسون زيرو. نفترضوا مثلا ا على بويسون زيرو هي اشنو هي الزيرو؟ هو واحد العدد من تنقصو من نفسه تنقصو من نفسه. مثلا 7 تنقصو منها 7، ولا 8 تنقصو منها 8، ولا 120 تنقصو 120. اذا نسميوها حنا ان موان ان. اذا اشنو هي ا على بويسونس ان موان ان؟ يعني اللي كانت هي زيرو تعطينا ا على بويسونس ان ملتيبلي بار ا على بويسونس موان ان. هادو قسمنا على جوج. و ا على بويسونس موان ان هي واحد على على بويسونس ان. اذا بتولي عندنا ا على بويسونس ان مضروبه في واحد على ا على بويسونس ان، وتتولي لنا في الاخير ا على بويسونس ان سور ا على يعني ديفيزي بار ا على بويسونس ان هي واحد. مثال اخر باغ اكزومبل، مثلا عندنا نفترضوا مثلا هذيك ا هي 5 على بويسونس زيرو هي 5 مثلا 5 على بويسونس 7 ناقص 7 ناقص 7 هي صفر. اذا ما غيرنا والو من هذا الصفر، هو 7 ناقص 7. اذا هاد 5 أس 7 ناقص 7 هي 5 أس 7 مضروبه في 5 ناقص 7، و5 تعطينا 5 أس 7 مضروبه في هذه هي اللي هي 1 على 5 أس 7، وتعطينا 5 أس 7 على مقسومه على 5 أس 7 هي 1. اذا السي هذه بلا ما نحسبوا داكشي اللي داخل هذا السي اللي عندنا كبيره وفيها بزاف الاعداد، و لا بويسونس زيرو بلا ما نحسبوها نكتبوها مباشره تساوي واحد، لان لا بويسونس عقلوا عليها وقت ما كان عندكم شي حاجه لا بويسونس زيرو تساوي 1. عندنا دي. اذا دي هنا عندنا عمليه القسمه، ركزوا معنا مزيان لي كروشي. عندنا 1 سور، نشوفوا واش كاين شي بويسونس ديال لي كروشي. ما كاين لا بويسونس، كاين فقط هي لا ديفيزيون. اذا عندنا 1 نوفيام au carré multiplié par 27 sur moins 3 au cube, le tout divisé par moins 9 sur 4. إذا قبل ما ننتقلوا لهاد العملية تنشوفوا داكشي اللي داخل الأقواس. إذا تندخلوا أو كاري على هادو تعطينا 1 أو كاري هي 1 على 9 أس 2 مضروبة في ناقص 9 أس 3. علاش درنا ناقص 9 أس 3؟ لأن 27 مقسومة على 3 هي 29، وكاينة ناقص هي ناقص 9 أس 3 لو تو ديفيزي باغ موان 9 سور 4. هنا ما غيرنا والو، داكشي اللي داخل هو اللي حسبنا. ثم تنخليو لي كروشي. هاد ناقص 9 أس 3 هي ناقص 9 أس 2 مضروبة في ناقص 9. ناقص 9 أس 3 عفوا هي ناقص 9 أس 2 ملتيبلي باغ 9 موان 9. إذا ولو كانت عندنا في التحت 9 أس 2 ها هي كاين من هنا. إذا هاد ناقص 9 هي بحال لأن عندها لا بويسونس امبير يعني عدد زوجي، وتتبقى لنا في داخل لي كروشي تبقى لنا فقط موان 9. وبينا نقسموها على موان 9 سور 4 اللي كانت عندنا من الاول. هاي كاين عندنا من الاول ديفيزي باغ موان 9 سور 4. وتتعرفوا بانه باش نقسموا على واحد الكسر يعني اننا عوض نديروا القسمه تنضربوا في المقلوب ديالو. اذا تنديروا موان 9 ها هي ملتيبلي باغ 4 ديفيزي باغ موان 9 هي اللي هي المقلوب ديالها، وتنلقاوها تنختزوا بناقص 9 ناقص 9 تتبقى لنا 4. وهكذا نكون اجبنا عن التمرين دي. اذا نشوفوا هل انهيناه. إذا انتهى التمرين 33. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.